Alors انا تزوجت. راسك بغيتي تحيدي الشك. واحد ال plan غيسطيني، ودابا انا طلقت وتزوجت وعاودت ولد وليدات. ولكن شي حاجة ولكن ضارة. خاصني نتاكد. قولي، حنا معاك. دابا انا تزوجت وانا عندي 24 عام بواحد الولد في فرنسا، وانا عايشه في ايطاليا. هادشي في الاول، هذا الزوجة الاولى. الزويجه الاولى، وكان زوين وكان كل شيء، ولكن وجدي الصنداله الحمراء، كان جوج مطلق وعنده جوج وليدات. اغلاط. مجوج بفرنسيه. ايوا صافي تزوجنا، هذيك نخلي العرس، داني عرس واعر، صداق واعر، كلشي واعر، ما عندي ما نقول، ماشي هذا هو المشكل. المشكل فاش تزوجنا، هذيك 3 شهور الاولى كان مزيان في الحلويات، ماشي شي مزيان، ما عمري ما زعما ما عادي. كملت معاه، المهم مزيان، المهم كاين 3 شهور بالضبط ما بقيتي يدير حتى حاجه، حتى حاجه، حتى حاجه، حتى حاجه، ما تيناش حتى حدايا. صافي، راه باين ال plan. لا، ولكن خاصني نضحككم. زيدي. انا ما عارفاش هذاك الشيء، انا ما عارفاش شنو كاين، وليت كنقول صحري اللي مثقفين مسكين، يمكن الا فيه الضيقه حيت كيدير الفونتولينا، يمكن الا مريض، الضيقه اللي دارت ليه. لقيتي ليه جميع الاعذار. جميع الاعذار. دازت واحد 6 شهور وهو يقول لي هو شوفي، غامر. هو راه غير الغموليه. دازت واحد 6 شهور ويقول لي سيري لايطاليا، شوفي عائلتك اللي كاينه تما، وانا غنمشي مع صاحبي المغرب 3 ايام ونرجع. صاحبو فين؟ في الريف. انا عرفتي اش كنهضر ب les détails؟ حيت بغيت نسمع هادشي ونقول لي راه عقت بيك. مرحبا بك، plaisir. ها قال لك حكا حكا رانا غادي مع صاحبي للريف، نمشيو نتكيفوا شوية ولا شنو؟ لا، ما كيتكيف، ما كاينش شي حاجه، الصلاة والدين، وداك الدينار ديال الصلاة اللي كيكون في الجبهه. Ça veut rien dire, ça ne veut rien dire, ça ne veut rien. ما كنتش عارفه بقى، مازال ما عرفت شي حاجة على هادشي. غريب، خاصو يخرج ويتسارى، وهو عنده واحد الفيلا. كيمشي لك ال réseau. وما كيخرجوش، والظلام، فين يهضر معايا كاميرا الظلام. هما غير في الدار. غير في الدار. عرفتي شحال من ما شهر هو جبت. جلس بلاش. وما ديت ما جبت، انا قلت ليه علاش ما كتخرجوش؟ قلت ليه علاش ما كتخرجوش؟ ويقول لي الريفة شنو فيها؟ ما كاين ما يتشاف. اش غادي يخرجوا؟ راه هو اصلا يديروا؟ هما كاين عندهم راه لا، هو اصلا جاي صاب واحد la piscine عنده، وانا جيت نعاونو فيه حيت هذه هي خدمته. صافي، دازت الايام، مشيت انا جلست في دارنا تقريبا 15 يوم، عرفتي غادي قال لك داير. درتي la cire غادي. مقاده وغادا زعما صافي، راه اليوم نذبحو الحولي. شافني بحال شاف خالته. بحال ما كاين والو، باينه. شافني بحال ما شاف خالته وقال لي انا راه عيان من السفر، ولكن هو دوز غير 3 ايام ورجع قبل مني، يعني انا دوزت 15 يوم، 10 هو عيان ايام من ديال السفر. الراحة. ما ديت ما جبت، ولكن بقيت كنقول علاش، كيفاش، اشنو طاري، اشنو طاري. المهم دازوا الايام بزاف، وانايا تشجعت وهضرت معاه في الموضوع، قال لي انا ما عرفتش مالي، شنو طاري ليا، وانا مشيت عند sexologue وما عرفتش، حيت ما عرفتش نهضر فرنسي نهائيا. هي كلشي هذيك ليا. sexologue، هي هذيك صحيحه. وقالت لي ما عندك والو، ويمكن دابا في بلاتي في هادشي كامل الاخت راه حامله من 3 شهور الاولى ديال الحلويات. Bien sûr، اصلا جيتي باش تقضي داك الغرض. والله هاد لا. الناس هادو، هاد les homos اللي كيتزوجوا، اللي كيبغيو يغطيو، راه كيبغيو يولدوا الولاد. وراه عنده déjà جوج مع قوريه. كيبغيو يولدوا باش كتحيد عليهم الشبهه، فهمتي؟ هما كيبغيو الوليدات، ما خصكش تخلطي الامور.